السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. من غير المحتمل أن نستكشف الفضاء تماما. في معظم الأوقات علينا فقط أن نخمن ما هو موجود به، وفي أوقات أخرى يمكننا فقط التحقق من قوانين الفيزياء الخاصة بنا والتفكير في الأجسام الفضائية المحتملة والأحداث الكونية والسيناريوهات التي يمكن أن تحدث. وبالحديث عن الأجسام الفضائية التي يمكن أن توجد، يعتقد العلماء أن هناك بعض الأجسام المدهشة هناك في الوقت الحالي، بما في ذلك الأجسام الضخمة في نظامنا الشمسي. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 10 أشياء غريبة يمكن أن توجد في الفضاء. 10. كوكب ضخم في نظامنا الشمسي. توقع العلماء وجود كوكب تاسع في نظامنا الشمسي، وتم اعتبار بلوتو كوكبا قزما منذ عام 2006، لذلك لم يعد مهما. قد تبلغ كتلة الكوكب التاسع الافتراضي 10 أضعاف كتلة الأرض. ويعتقد العلماء أن مدار الكوكب التاسع يبعد عن الشمس بحوالي 20 مرة عن نبتون. واستنتج الباحثون وجود الكوكب وحجمه وبعده بعد ملاحظة أن جسم ضخم في مكان ما كان يسحب ويعطل المدار أجسام النظام الشمسي الصغير والكواكب القزمة في حزام كايبر الذي يقع خلف نبتون مباشرة. ومع ذلك إذا لم يكن الكوكب التاسع موجودا، يشك العلماء في أن الاضطرابات قد تكون ناجمة عن العديد من الأجسام غير المكتشفة في حزام كايبر. 9. الكواكب على شكل دونات. يعتقد العلماء أن الكواكب على شكل كعكة الدونات موجودة، على الرغم من أنهم لم يعثروا على أي منها. تسمى هذه الكائنات بالكواكب الحلقية لأن الحلق هو الاسم الرياضي لشكل الكعكة. الكواكب كروية بشكل عام لأن الجاذبية تسحبها إلى الداخل، ومع ذلك يمكن أن تصبح على شكل دونات إذا كانت كمية متساوية من القوة القادمة من مراكزها تقاوم قوة الجاذبية. وإذا كانت موجودة فلن تكون الكواكب الحلقية ممتعة للغاية للعيش عليها. أولا، سوف يدور الكوكب بسرعة كبيرة بحيث لن يستغرق اليوم سوى بضع ساعات، وستكون الجاذبية أيضا ضعيفة بشكل ملحوظ عند خط الاستواء وقوية للغاية عند القطبين، لذلك يمكنك أن تفقد الكثير من الوزن بمجرد قضاء أجازة عند خط الاستواء. وأيضا سيكون المناخ صعبا للغاية مع الرياح العاتية والعواصف الكارثية، وفي الوقت نفسه ستختلف درجة الحرارة اختلافا كبيرا في مناطق مختلفة من الكوكب. 8. عمالقة الغاز التي أصبحت كواكب أرضية. تتكون الكواكب الأرضية من صخور صلبة أو معادن، ولديهم سطح صلب ويمكننا أن نهبط عليهم. عطارد والزهرة والأرض والمريخ كواكب أرضية، وفي المقابل تتكون عمالقة الغاز من الغاز وليس لديهم سطح صلب، ومن غير المرجح أن نتمكن من الهبوط عليها. كوكب المشتري وزحل وأورانوس ونبتون هم عمالقة غازية، ويعتقد العلماء أن بعض عمالقة الغاز يمكن أن تتحول إلى كواكب أرضية عندما يتحرك عملاق غازي قريبا جدا من الشمس، فسوف يتبخر الغلاف الجوي للكوكب ويترك فقط اللب الصخري. ولكن لا يعرف العلماء ما الذي سيحل محل الغاز في الكوكب. 7. القمر مع قمره الخاص. يعتقد العلماء أن بعض الأقمار لها أقمارها الخاصة، وتدور الأقمار الصغيرة حول الأقمار الأكبر والتي تدور حول الكواكب. ويعتقد العلماء أنه من المرجح أن نجد قمرا خارج نظامنا الشمسي، لأن مثل هذا الجسم يبدو معقدا للغاية من وجهة نظر الفيزياء. فإذا كنا نأمل يوما في العثور على واحد منهم، فسنحتاج إلى النظر إلى ما وراء نبتون. ربما إذا وجدنا الكوكب التاسع في نظامنا الشمسي فسنكتشف أول قمر لنا، وهذه الأشياء لا توجد بسهولة بسبب التعقيد. أولا، سيحتاج جسم فضائي أكبر، ربما كوكب آخر، إلى دفع قمر القمر نحو القمر، ويجب أن يكون قمر القمر صغيرا بما يكفي ليتم التقاطه بواسطة القمر. ويجب أيضا أن يكون بالقرب من القمر، ولكن ليس قريبا جدا بحيث لا يصطدم بالقمر لبقية حياته، حيث سيظل قمر القمر عالقا بين قوى
الجاذبية لقمره وكوكب قمره والشمس، وسيكون لهذا على الأرجح نتائج كارثية. وهذا هو السبب أيضا في أن كل قمر صناعي أرسلنا إلى مدار القمر ينتهي به المطاف بالاصطدام بالقمر بعد بضع سنوات. ومع ذلك يمكن أن يوجد القمر بعيدا عن نبتون، حيث تكون قوة جاذبية الشمس أضعف بكثير. 6. الثقوب البيضاء. لقد سمعنا عن الثقوب السوداء، ولكن ماذا عن الثقوب البيضاء التي هي عكس الثقوب السوداء؟ الثقب الأسود هو منطقة ضخمة من الفضاء تسحب الأجسام القريبة. أي شيء بما في ذلك الضوء يمتص في الثقب الأسود ولا يمكن أن يخرج. ويعمل الثقب الأبيض بشكل مختلف، حيث يطلق الأشياء ولا يسمح أبدا بدخول أي شيء مثل الثقوب السوداء. ويمكن للثقوب البيضاء جذب الأشياء من حولها على الرغم من أنها لن تسمح بدخول هذه الأجسام. وأي شيء يقترب كثيرا سوف يدمر بسبب الطاقة الهائلة حول الثقب الأبيض. وعلى الرغم من أننا لم نعثر على ثقوب بيضاء بعد، إلا أن العلماء متأكدون من وجودها. وتنص نظرية النسبية العامة أيضا على وجودها في حالة وجود الثقوب السوداء. ويعتقد بعض العلماء أن الثقوب البيضاء هي الأطراف المقابلة للثقوب السوداء. يمتص الثقب الأسود شيء ما للداخل ويدفعه الثقب الأبيض للخارج. وافترض علماء آخرون أن الثقوب البيضاء تتشكل عندما تموت الثقوب السوداء. 5. مذنب بلا ذيل. الذيل الأسود الطويل هو السمة المميزة للمذنب، فكيف عن واحد بدون ذيل؟ لقد وجد العلماء واحدا بالفعل، لكنهم غير متأكدين مما إذا كان مذنبا أم كويكبا أم مزيجا من كليهما. الجسم الفضائي الذي أطلق عليه اسم مذنب منكس صخري ومغطى بالجليد. ولكي تكون الصورة واضحة، فإن الكويكبات مصنوعة من الصخور بينما تتكون المذنبات من الجليد، ولذلك لا يعتبر مذنب منكس مذنبا لأنه يحتوي على صخور، أو كويكبا لأنه مغطى بالجليد. وليس له ذيل لأن الجليد الموجود عليه لا يكفي لصنع ذيل. ويعتقد العلماء أن مذنب منكس جاء من سحابة أورت، والتي من المعروف عنها أنها تحتوي على أبعد المذنبات في نظامنا الشمسي. ومع ذلك يعتقد بعض العلماء أن مذنب منكس هو في الواقع كويكب مؤسف انتهى به الأمر بطريقة ما داخل أطراف النظام الشمسي الباردة. وإذا تبين أن هذا صحيح، فإن هذا سيجعل مذنب منكس أول كويكب جليدي. وإذا لم يكن هذا صحيحا، فسيكون هذا الجسم مذنبا صخريا. 4. كتلة دوارة من الصخور الساخنة والغبار. يعتقد بعض العلماء أن الكواكب وأقمارها تشكلت من كتل فائقة السرعة ودوران سريع من الصخور الساخنة والغبار تسمى سينستياس. يقول الباحثون أن الأرض والقمر تشكلت بعد أن اصطدمت نسخة سابقة من الأرض ببعض الأجسام الفضائية بحجم المريخ والتي تسمى سيا. انقسمت الكتلة الحارة من الصخور إلى الأرض والقمر. تتشكل كل سينستياس عندما يصطدم كوكبان أو أجسام فضائية ضخمة ببعض البعض. فإذا كانت السينستياس موجودة بالفعل، فسنحتاج إلى تلسكوبات كثيرة للبحث عنها، لأنها عادة ما تبرد وتصبح كواكب وأقمارا في غضون 100 عام، وهو وقت قصير في الفضاء. 3. كواكب بلا نواة. الشيء الوحيد الذي تشترك فيه معظم الكواكب هي نواة حديدية صلبة أو منصهرة، ومع ذلك يبدو أن بعض الكواكب لا تملك واحدا. يعتقد العلماء أن هذه الكواكب تتشكل في مناطق جليدية مقفرة من الكون، حيث يكون ضوء الشمس أضعف من أن يتبخر السائل والجليد على سطح الكوكب الجديد. وعندما يحدث هذا، فإن الحديد الذي كان سينتقل إلى مركز الكويكب ليشكل اللب سيتفاعل مع الماء الزائد لتكوين أكسيد الحديد. ولا يستطيع العلماء اكتشاف ما إذا كان كوكب خارج نظامنا الشمسي له نواة، لكن يمكنهم التخمين من خلال تحليل نسبة سيليكات الحديد للكوكب والنجم الذي يدور حوله الكوكب. والكوكب بدون نواة سوف يفتقر إلى الحقول المغناطيسية ويبقى عرضة للأشعة الكونية. 2. البراكين.
البراكين هي كويكبات افتراضية صغيرة ذات لون أحمر حار بين عطارد والشمس. يعتقد العلماء أن البراكين موجودة لأن الفضاء بين عطارد والشمس مستقر، وغالبا ما تحتوي المناطق المستقرة على الكثير من الكويكبات تماما مثل حزام الكويكبات بين المريخ والمشتري وحزام كويبر خلف نبتون. ويعتقد الباحثون أن هذه البراكين كانت تصطدم بعطارد، مما تسبب في العديد من الحفر التي نراها على الكوكب اليوم. ومع ذلك لم يعثر العلماء على أي فولكانويد، ولا يمكنهم العثور عليها بالتلسكوبات لأن ضوء الشمس سيدمر البصريات. ومع ذلك يحاول الباحثون العثور على بركان أثناء الخسوف في الصباح الباكر وفي وقت متأخر من المساء. وقد حاولوا أيضا إلى استخدام التلسكوبات المركبة على طائرات على ارتفاعات عالية. 1. كوكب يمطر الزجاج. المطر ليس مجرد زجاج، إنه زجاج سائل وساخن، لذلك لا تفكر في الانتقال إلى هناك لبدء مشروع لتصنيع الزجاج. اكتشف العلماء الكوكب الذي يبعد 63 سنة ضوئية والأزرق مثل الأرض تماما، ولكن اللون الأزرق ناتج عن سحب السيليكات وليس مليء بالماء كما ظننا الآن. وعلى الرغم من أن الباحثين ليس لديهم تأكيد فعلي، إلا أنهم يفترضون أن الزجاج الساخن يمطر على الكوكب، لأن الزجاج مصنوع من السيليكا أو ثاني أكسيد السيليكون، وتتفاقم الأمطار الزجاجية الرهيبة بسبب الرياح العاتية التي تصل سرعتها إلى 8700 كيلومترا في الساعة، أي 7 أضعاف سرعة الصوت. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.